الغيبة بقى وظلم، وظلم يعني ظلم اللي هو يعني ان اتنين بيختلفوا بيقولوا لا ده امك قالت كذا اختك قالت كذا وفي حد ظلم، يعني الظلم يعني الكلام ده برضو التوبة منه ازاي؟ الغيبة والظلم، الغيبة، الغيبة الغيبة اه بس يعني مش اللي ذكرتيه. الغيبة ذكرك أخاك بما يكره، الغيبة ذكرك أخاك بما يكره. فإذا كنت تريدين التوبة من الغيبة، استطعت أن تحسني الصورة التي شوهتيها فعلت ما استطعت، واستطعت بلا مفسدة أن تتحللي ممن اغتبتهم تحللت. ولذا كان التحلل سيولد مفسدة، اقتصري على الدعاء لهم وفقك الله.